بعد ما يشوع مات بني إسرائيل كانوا واقفين محتارين ومش عارفين يعملوا إيه. راحوا سألوا ربنا وقالوا له: يا رب، مين يطلع الأول يحارب الكنعانيين؟ ربنا رد عليهم وقال: يهوذا هو اللي هيطلع الأول. أنا هسلم الأرض دي في إيده هو. قام يهوذا نادى على أخوه شمعون وقال له: تعال نحارب الكنعانيين، ولو ساعدتني أنا كمان هاجي معاك لما تيجي أنت تحارب. وفعلا طلعوا الاتنين سوا، وربنا كان معاهم وكسبوا حروب كتير وغلبوا ناس كتير. بس للأسف ما طردوش الكل. في قبائل سابت شوية شعوب وثنية تعيش وسطيهم، وده كان بداية المشاكل. بني إسرائيل ابتدوا ينسوا اللي عمله معهم ربنا، وابتدوا يعبدوا آلهة تانية زي البعل والعشتروت وآلهة تانية كتير وثنية. وده كان بيزعل ربنا طبعا جدا، فسابهم في إيد أعدائهم يضايقوهم ويغلبوهم ويعملوا كل حاجة. بس لما كانوا بيعيطوا ويتوبوا ربنا كان بيرجع يشفق عليهم تاني ويبعت لهم واحد ينقذهم. الناس اللي كانت بتروح تنقذهم دي اتسموا بالقضاة. يعني مش بس بيحكموا، لأ، دول كمان بيقودوا وبيحاربوا وبيرجعوا الناس للطريق الصح، وهو طريق رب المجد يسوع المسيح. ربنا بعت أول قاضي، غسنيئيل بن قناز، وده كان من قبيلة يهوذا، راجل شجاع ومسح عليه روح ربنا. وراح حارب الملك كوشان رشعتايم اللي كان مذلهم 8 سنين وكسبه. وكان في سلام في البلد لمدة 40 سنة. لكن بعد ما مات غزنائيل الناس رجعت تاني للغلط، وربنا سابهم تاني. بعد ما رجعوا تاني للشر ربنا سلمهم للملك موآب اللي اسمه عجلون، فقعد ذليلهم 18 سنة. بس لما صرخوا لربنا بعت لهم إيهود، وده كان أشول، يعني بيستخدم إيده الشمال. إيهود دخل الملك عجلون بسكينة خباها، ولما دخل عليه لوحده قال له: عندي رسالة من عند ربنا ليك. ولما الملك آمن على كرسيه إيهود ضربه بالسكينة في بطنه ومات الملك. إيهود هرب ونادى على الشعب وهو ماشي بسرعة وقال لهم: يلا ورايا، ربنا سلم أعدائكم في إيديكم. وكسبوا الحرب وكان في سلام 80 سنة. في الوقت ده كان في ست نبية اسمها دبورة، كانت قاعدة تحت نخلة والناس بتيجي تسألها في كل حاجة. وفي يوم ربنا قال لها تبعت تنادي باراك وتحفزه يطلع يحارب سيسرا قائد جيش كنعان. باراك قال لها: مش هطلع من غير لو انت جيتي معايا. قالت له: ماشي هاجي معاك، بس الشرف مش هيكون ليك انت، هيكون لست تانية. وفعلا في الحرب سيسرا هرب وراح استخبى في خيمة واحدة ست اسمها يعيل. وهي لما نام قامت دقت وتد في دماغه ومات. وكان الانتصار من عند ربنا والشرف ليها هي. ربنا بعت ملاك لجدعون وهو كان شغال بيخبط قمح مستخبي من خوف المدنيين، كان متضايق طبعا. قال له ربنا: انا معاك يا جبار البأس. جدعون استغرب وقال: انا اصغر واحد في اضعف عشيرة. بس ربنا قال له: انا اللي هكون معاك. طلب علامات كتير من ربنا الشهيرة بصفة جدعون، وربنا عطاه كل العلامات. وفعلا جهز جيش كبير، بس ربنا قلله لغاية ما بقى 300 واحد بس، وبيهم كسب الحرب. لأن ربنا هو اللي بيكسب مش بالعدد، بل بالثقة والإيمان فيه هو. بعد الانتصار الشعب عرض على جدعون إنه يبقى هو الملك، بس هو رفض وقال: لأ، ربنا هو اللي بيحكم علينا كلنا. بس للأسف بعض الناس أخدت شوية من غنايم الحرب وعملوا تمثال ذهبي، بقت الناس بتعبده هو. وبعد ما مات جدعون الناس نسيت خالص اللي عمله وعبدوا آلهة تانية تاني، وهي الآلهة الوثنية. ربنا طبعا زعل منهم وهما بعدوا عن ربنا، فربنا سابهم في إيد أعدائهم. واحد من ولاد جدعون اسمه أبي مالك راح لأهل أمه في شكيم وقال لهم: إيه رأيكم تحكمكم 70 راجل اللي هم إخواتي، ولا واحد بس وهو أنا قريبكم؟ وافقوا وادوه فلوس راح بيها يقتل كل اخواته على حجر واحد. بس واحد اسمه يوسام هو اللي عرف يهرب وصرخ فيهم من فوق الجبل، قال لهم: مثل الشجر اللي عايز يختار ملك، وازاي انتهوا انهم اختاروا العوسة. ربنا بعد كده حرك مشاكل بين ابي مالك واهل شكيم، وفي الاخر اتقتل ابي مالك بطريقة غريبة. ست رمت عليه حجر من فوق البرج فكسر جمجمته، وقال للغلام بتاعه: اقتلني بالسيف علشان ما يتقالش ست هي اللي قتلته.
بعد موت أبي مالك جه واحد اسمه تولاع من إفرايم، حكم شوية وبعده جه ياير، وكان عنده 30 ابن راكبين على جحش، وكانوا قاعدين في مدن اسمها لحد النهاردة كورة ياير. بني إسرائيل رجعوا للعبادة الغلط تاني، وعبدوا آلهة شعوب حواليهم وثنية. ربنا قال أنا مش هخلصكم تاني، روحوا للآلهة بتوعكم خلوهم ينقذوكم. لكن لما تعبوا فعلا ربنا اتحنن عليهم تاني. يفتح كان ابن واحدة مش من الزوجات الرسميين، فإخواته طردوه. بس لما حصلت حرب مع بني عمون جم له وقالوا له تعال خلصنا. وافق بشرط يكون هو القائد. وقبل الحرب يفتح صلى وقال لو كسبت أول حد يقابلني يا رب هقدمه ذبيحة ليه. وفعلا كسب، لكن أول حد خرج تقابله كانت بنته الوحيدة. وكأنك شايف دلوقتي قلبه وهو بيتكسر قدامه. وهي قالت له حقك نذرك، بس اديني وقت أعيط على شبابي وبعدها نفذ نذرك. مع مرور الوقت كان في واحد اسمه منوح ومراته ما كانتش بتخلف. جالهم ملاك من عند ربنا وقال لهم ابنك اللي جاي هيكون نذير لربنا، ما يقصش شعره، وهيديله ربنا قوة يخلص إسرائيل من الفلسطينيين. اتولد شمشون وربنا باركه وبارك روحه، وكان أقوى الإسرائيليين. مع مرور الوقت شمشون حب واحدة اسمها دليلة، والفلسطينيين قالوا لها تعرف سر قوته. للأسف دليلة كانت فلسطينية، كل مرة كان بيضحك عليها، لكن في الآخر قال لها أنا نذير من عند ربنا وشعري هو السر. ولما نام قصت له شعره، ودخل عليه جنود اقتلعوا عينه وخدوه ربطوه في عمودين. قعد يصلي ربنا ويقول له يا رب افتكرني مرة كمان. وقع العمودين ووقع المعبد كله، ومات شمشون مع أعدائه. بعد الحرب بني إسرائيل قالوا احنا حلفنا ما نديش بنتنا لبنيامين، بس دلوقتي هم شوية رجالة بس ولازم نحافظ على السبط. فلقوا طرق غريبة، خدوا بنات من مدينة ما حضرتش الاجتماع، وبعدها قالوا لبنيامين استنوا في الكروم، وخدوا بنات من اللي بيرقصوا في العيد. وفعلا كده رجع السبط. لكن كل ده بيورينا قد ايه الناس كانت عايشة كل واحد بيعمل اللي هو عايزه، ما كانوش بيطيعوا ربنا. وهنا ربنا كان فعلا حل ايده من عليهم وسابهم. في الايام دي ما كانش فيه ملك لاسرائيل، وكل واحد كان بيعمل اللي هو شايفه صح في عينه. يمكن تكون دي نهاية السفر ده، بس الحكاية ما خلصتش، دي كانت بداية لحكايات تانية وأسفار تانية.